يا اهلا وسهلا ومرحبا بكم. انا علاء الحكواتي، وهذه الحلقه الاولى من سلسله القصص للمستوى المبتدئ. اليوم عندنا قصه هي قصه السلحفاه والارنب. هل تعرفون هذين الحيوانين السلحفاه؟ السلحفاة والأرنب. هذه قصة اليوم. ما هي السلحفاة؟ السلحفاة هي حيوان صغير، وهذا الحيوان بطيء جدا جدا جدا. هذه سلحفاة. هذه السلحفاة. السلحفاة ليست سريعة، السلحفاة بطيئة. هذه السلحفاة. فالقصة هي عن السلحفاة والأرنب. الأرنب هو حيوان، ولكن هذا الحيوان سريع. الأرنب، هذا الأرنب، الأرنب هو حيوان سريع، هذا أرنب. فالقصة هي عن السلحفاة والأرنب. كما قلت، السلحفاة بطيئة، يعني ليست سريعة، هي بطيئة. السلحفاة بطيئة. الأرنب سريع، كويك. طيب، السلحفاة بطيئة، الأرنب سريع. فهذه قصة السلحفاة والأرنب. كان يا مكان في قديم الزمان، في زمن قديم جدا جدا جدا، في زمن قديم، long time ago، زمن قديم جدا، في غابة كبيرة. هذه السلحفاة والأرنب كانا they were، كانت السلحفاة وكان الأرنب، the turtle was and the rabbit was. السلحفاة كانت والأرنب كان في غابة كبيرة. غابة، غابة يعني هي مكان مع أشجار كثيرة. هذه شجرة، هذه شجرة، هذه شجرة، شجرة وشجرة وشجرة وشجرة. هذه غابة، غابة forest. ففي غابة، في غابة كبيرة، ليست صغيرة، ليست صغيرة، غابة كبيرة، كبير صغير، كبير كبير، big، صغير، صغير، small. كبير عكس صغير، عكس، كبير عكس صغير، opposite، كبير صغير، big and small. ففي غابة، هذه الغابة كانت كبيرة، الغابة ليست صغيرة. في غابة كبيرة، هذه الغابة فيها أشجار، ليس شجرة واحدة، فيها أشجار
كثيرة. هذه شجرة وهذه شجرة. لون الشجرة أخضر. هذا اللون، هذا لون أخضر. فهذه الغابة غابة كبيرة وفيها أشجار كثيرة. أشجار كثيرة لونها أخضر. ففي هذه الغابة، في هذه الغابة عاش الأرنب وعاشت السلحفاة. هذه شجرة وهذه شجرة وشجرة وشجرة. هذه أشجار. الأشجار the trees. الأشجار في الغابة الكبيرة. The trees are in the big forest. الأشجار في الغابة الكبيرة. طيب، ففي هذه الغابة الكبيرة، في هذه الغابة الكبيرة عاش الأرنب وعاشت السلحفاة. هذا الأرنب كان سريعا جدا. الأرنب كان سريعا، سريع جدا. والسلحفاة كانت بطيئة، ما كانت سريعة. She wasn't quick. السلحفاة ما كانت سريعة، السلحفاة كانت بطيئة. هذا الأرنب كان مغرور. هذا الأرنب كان أرنبا مغرورا. مغرور يعني هو كان مغرور. هذا الأرنب كان مغرور. ما هذا؟ ما هذا؟ الأرنب مغرور. مغرور يعني لا يعجبه شيء. هذا الأرنب مغرور. فهذا الأرنب كان سريعا ولكن كان مغرور أيضا. يعني هو كان ما هذا؟ ما هذا؟ لا يعجبني، لا يعجبني. Like he didn't like anything. كان مغرور. هذا الأرنب كان مغرورا. في كل يوم، كل يوم، كل يوم، every day. في كل يوم هذا الأرنب كان يركض. كان يركض في الغابة كل يوم. يركض يعني الأرنب كان يركض. كان الأرنب يركض في الغابة كل يوم. He used to run. كان يركض. كان يركض في الغابة. كان يركض في الغابة كل يوم. Every day. كل يوم هذا الأرنب السريع المغرور كان يركض في الغابة. كان يركض في الغابة ويضحك على الحيوانات. يعني في الغابة، في الغابة يوجد حيوانات. Animals. السلحفاة هي حيوان. The turtle is an animal. السلحفاة حيوان. الأرنب حيوان أيضا. The rabbit is also an animal. وهذا الأرنب كان يضحك على الحيوانات. يعني هو الأرنب كان يضحك، يضحك على الحيوانات. So he used to laugh at the animals. كان الأرنب يضحك، يضحك على الحيوانات. يضحك على. To laugh at. فهذا الأرنب كان يضحك على
الحيوانات، على كل الحيوانات. He laughed at all the other animals. كان الأرنب يضحك على كل الحيوانات. وكان الأرنب يقول، هذا الأرنب كان يقول، he used to say, كان الأرنب يقول أنا سريع جدا، أنا سريع جدا. I'm very quick. أنا سريع جدا. لا أحد أسرع مني. أسرع يعني faster. فالأرنب كان يقول used to say. هذا الأرنب كان يقول أنا سريع جدا. أنا سريع جدا. لا أحد أسرع مني. لا أحد. No one. لا أحد أسرع مني. No one is faster than me. لا أحد أسرع مني. الأرنب كان يقول، كان يقول، يقول to say. فالأرنب كان يقول used to say. الأرنب كان يقول لا أحد، لا أحد أسرع مني. No one is faster than me. وكان يضحك، كان الأرنب يضحك على الحيوانات. He used to laugh at the animals. كان الأرنب يضحك على الحيوانات. في يوم من الأيام، one day، في يوم من الأيام، رأى الأرنب، الأرنب رأى السلحفاة. هذه السلحفاة كانت سلحفاة عجوز. هذه السلحفاة كانت عجوز. هي كانت عجوز. عجوز يعني هذه سلحفاة عجوز. ففي يوم من الأيام، one day، في يوم من الأيام رأى الأرنب، هذا الأرنب رأى، he saw، رأى سلحفاة عجوز. He saw an old turtle. رأى السلحفاة، رأى الأرنب سلحفاة عجوزا. وهذه السلحفاة العجوز كانت تمشي، ما كانت تركض. She wasn't running. ما كانت تركض. هذه السلحفاة العجوز كانت تمشي، كانت السلحفاة تمشي، يعني ما كانت تركض، كانت فقط تمشي. يمشي يعني to walk. فالسلحفاة، هذه السلحفاة كانت سلحفاة عجوز. السلحفاة لا تركض. A turtle doesn't run. السلحفاة لا تركض. السلحفاة تمشي. She walks. السلحفاة تمشي. ولكن، but، ولكن السلحفاة بطيئة. السلحفاة بطيئة. بطيئة جدا. الأرنب رأى السلحفاة. الأرنب رأى السلحفاة. والأرنب ما هذا؟ ما هذا؟ أنت بطيئة. أنت بطيئة جدا. ضحك، ضحك الأرنب، ضحك الأرنب على السلحفاة. He laughed at the turtle.
ضحك الأرنب على السلحفاة. قال الأرنب، قال يقول to say. قال الأرنب للسلحفاة. He said to the turtle. قال الأرنب للسلحفاة: أنت بطيئة جدا. أنت بطيئة جدا. أنت عجوز. أنت عجوز. أنت بطيئة. قالت السلحفاة. هذه السلحفاة العجوز. السلحفاة البطيئة. قالت. She said. قالت السلحفاة للأرنب. قالت السلحفاة للأرنب: طيب، هيا نتسابق. هيا نتسابق. Let's race. هيا، يلا. هيا فصحى، يلا عمية. قالت السلحفاة للأرنب: هيا نتسابق. هيا نتسابق. Let's race. هيا. قالت السلحفاة للأرنب: هيا نتسابق أنا وأنت. أنا وأنت. Me and you. هيا نتسابق أنا وأنت وسوف نرى. سوف نرى. We will see. سوف نرى من يفوز. سوف نرى من يفوز. We'll see who will win. فقالت السلحفاة للأرنب: هيا نتسابق. يعني هيا نذهب إلى سباق. هذه السلحفاة وهذا الأرنب وهذا سباق. طيب، هذا سباق. سباق يعني race. فقالت السلحفاة للأرنب: هيا نتسابق. Let's race. هيا نذهب. Let's go. هيا نذهب إلى سباق. Let's go to a race. هيا نذهب إلى سباق وسوف نرى. We will see. سوف نرى من يربح. We will see who will win. سوف نرى من يربح. هذا السباق. قالت السلحفاة للأرنب: هيا إلى سباق. أنا سوف أركض. قالت السلحفاة للأرنب: أنا سوف أركض. I will run. وأنت سوف تركض. And you will run. أنا سوف أركض وأنت سوف تركض في السباق وسوف نرى. سوف نرى. سوف نرى من يفوز. We will see who would win. فالسلحفاة كانت غاضبة. السلحفاة كانت غاضبة. السلحفاة غاضبة. قالت السلحفاة للأرنب: هيا إلى السباق. هيا إلى السباق. Let's go to the race. هيا نتسابق. Let's race. وسوف نرى. سوف نرى. We will see. سوف نرى من يربح. We will see who will win. سوف نرى من يربح. ضحك الأرنب. ضحك الأرنب كثيرا. ضحك الأرنب كثيرا على السلحفاة. الأرنب: آه يا إلهي،
هذا مضحك، أنا سريع جدا. قال الأرنب أنا سريع جدا، أنا أسرع حيوان في الغابة. I'm the fastest animal in the forest. أنا أسرع حيوان في الغابة وأنت بطيئة. أنت بطيئة جدا. You are very slow. قالت السلحفاة هيا إلى السباق، هيا إلى السباق. Let's go to the race. قال الأرنب حسنا حسنا. وافق الأرنب. The rabbit agreed. وافق الأرنب وقال الأرنب حسنا حسنا هيا إلى السباق. فذهبت السلحفاة إلى السباق وذهب الأرنب إلى السباق وبدأ السباق. بدأ السباق. The race started. بدأ السباق. بدأ. Started. بدأ السباق. The race started. بدأ السباق. الأرنب. الأرنب كان سريعا جدا. The rabbit was so quick. كان الأرنب سريعا جدا. سريعا. الأرنب كان سريعا. الأرنب هنا هذا الأرنب وهذه السلحفاة. الأرنب كان سريعا جدا. الأرنب كان سريعا جدا. السلحفاة كانت بطيئة. تك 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 تك. السلحفاة كانت بطيئة. السلحفاة كانت بطيئة جدا. الأرنب كان سريعا جدا. الأرنب ضحك ضحك على السلحفاة. الأرنب ضحك كثيرا. ضحك كثيرا. قال الأرنب للسلحفاة هيا يا بطيئة. هيا يا بطيئة. Come on you slow one. هيا يا بطيئة. أنت بطيئة جدا. أنا أسرع حيوان في الغابة. أنا أسرع حيوان في الغابة. I'm the fastest animal in the woods. أنا أسرع حيوان في الغابة. بعد قليل من الركض. بعد قليل من الركض. من الركض. After some run. But a little of. بعد قليل من. بعد قليل من الركض. الأرنب. الأرنب. توقف. كان يوجد شجرة. هنا يوجد شجرة. هذه شجرة. بعد قليلا من الركض. After a little bit of run. After some run. بعد قليلا من الركض. توقف الأرنب. الأرنب هنا. توقف الأرنب. توقف. Stopped. توقف الأرنب هنا ونام قليلا. نام الأرنب. نام الأرنب تحت شجرة. تحت شجرة. Under. نام الأرنب. نام هو نام. نام. نام الأرنب تحت شجرة.
هذه شجرة tree. فنام الأرنب تحت شجرة. قال الأرنب لنفسه. قال الأرنب لنفسه. The rabbit said to himself. قال الأرنب لنفسه. السلحفاة بطيئة جدا. السلحفاة بطيئة جدا. وهي عجوز. السلحفاة عجوز. وأنا سريع جدا. أنا سريع جدا. سوف أنام قليلا. سوف أنام قليلا. سأنام قليلا. أسليب ألتو. سوف أنام قليلا. ثم سوف أركض مرة ثانية. ثم then سوف أنام قليلا. I'll sleep a little. ثم سوف أركض. I'll sleep a little then I will run. سوف أنام قليلا ثم سوف أركض. نام الأرنب قليلا. هذه السلحفاة. السلحفاة كانت تمشي. السلحفاة كانت تمشي وكانت تمشي ببطء. كانت بطيئة جدا. السلحفاة كانت بطيئة. كانت تمشي قليلا وتمشي. كانت بطيئة. ولكن السلحفاة ما توقفت. السلحفاة ما توقفت أبدا. الأرنب توقف. stopped. توقف. توقف. الأرنب توقف والأرنب نام تحت هذه الشجرة. ولكن السلحفاة ما نامت. السلحفاة ما نامت. She didn't sleep. السلحفاة ما توقفت. ما توقفت. She didn't stop. السلحفاة كانت تمشي كل الوقت. كل الوقت. كانت تمشي. السلحفاة كانت تمشي كل الوقت. She was walking all the time. كانت السلحفاة تمشي كل الوقت. وكانت بطيئة جدا. She was very slow. كانت بطيئة جدا. ولكن ما توقفت. ما توقفت أبدا. She didn't stop at all. ما توقفت أبدا. مشت ومشت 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 ومشت. مشت حتى وصلت إلى النهاية. هنا النهاية. The end. وصلت السلحفاة إلى النهاية. وصلت. She arrived. وصلت السلحفاة إلى النهاية. وصلت السلحفاة إلى النهاية وربحت السباق. ربحت. ربح is to win. السلحفاة ربحت السباق. السلحفاة ربحت السباق. The turtle won the race. السلحفاة ربحت السباق. أو ربحت السلحفاة السباق. الآن هذا الأرنب. الأرنب نام. الآن now. الآن الأرنب صحى. الأرنب woke up. صحى يصحو. صحى to wake up. صحى الأرنب. ولكن but السلحفاة
وصلت السلحفات وصلت إلى نهاية السباق. السلحفات ربحت. صح الأرنب، ولكن الأرنب صح متأخرا. متأخر. Late. الأرنب صح متأخرا. The rabbit woke up late. صح الأرنب متأخرا. والسلحفاة ربحت السباق. هذا الأرنب المغرور، هذا الأرنب المغرور بكى، بكى كثيرا. بكى هذا الأرنب المغرور، بكى، بكى هذا الأرنب كثيرا. كان، كان حزينا. بكى كثيرا. بكى الأرنب المغرور. والسلحفاة، السلحفاة العجوز ضحكت. ضحكت السلحفاة العجوز على الأرنب وقالت، قالت السلحفاة للأرنب: هذه نهاية الغرور. إذا أنت مغرور، إذا أنت مغرور هذه النهاية. أرجو أنك تعلمت الدرس. أرجو أنك تعلمت الدرس. I hope that you learned the lesson. أرجو أنك تعلمت الدرس. قالت السلحفاة للأرنب. The turtle said to the rabbit. أرجو أنك تعلمت الدرس. أرجو أنك تعلمت الدرس. I hope you learned the lesson. قالت السلحفاة للأرنب: أرجو أنك تعلمت الدرس. أرجو أنك، I hope you، أرجو أنك لن تضحك على الحيوانات بعد اليوم. أرجو أنك، I hope you، أرجو أنك لن تضحك، you will not laugh. أرجو أنك لن تضحك على الحيوانات بعد اليوم. I hope you will not laugh at the animals after today. وهكذا، هكذا ربحت السلحفاة العجوز البطيئة. هكذا ربحت السباق. This is how she won the race. هكذا ربحت السلحفاة البطيئة العجوز السباق. وهكذا خسر الأرنب. هكذا خسر الأرنب. ما رأيكم بهذه القصة؟ أرجو أنها أعجبتكم. أرجو أن الشرح كان واضحا. وأرجو أن يكون الأرنب تعلم الدرس. أرجو أن الأرنب تعلم الدرس. ما رأيكم؟ هل تعلم الأرنب الدرس؟ ما رأيكم بالسلحفاة؟ هل عندكم أسئلة؟ دعونا نرى معا أسئلتكم ونجيب عليها معا. تفضلوا.